شوف لي هذا الجهاز، شوف لي هذا الجهاز، وشوف لي هذا الجمال، شوف لي شغله. هذا همبرجر، هذا تمر، هذا صدر دجاج، هذا sausage، هذا جبن. جهاز ضروري بكل بيت. هذا الجهاز يحافظ لك على الأكل بالثلاجة، بالمجمدة، لفترة طويلة. يعني تفتح الأكل محفوظ لفترة أطول، وتفتح الأكل طازج استادي ونظيف وبدون جراثيم، بدون بكتيريا. الجهاز أصلي ألماني، شركة سيلفر كريست، مستخدمات بأوروبا، نسبة النظافة 98%. يجيكم بهاي النظافة، جيرماني، كامل مواصفات، ويشتغل مو بس مواد غذائية. استادي، شوف لي هذا التيب، شوف لي شلون مكبوس كبسة أصلية، كل شيء يكبس هياته. هذا موبايل. طبعا الجهاز كل شيء يشتغل استادي، يسحب لك الهواء، يكبس لك اياها، يوخره من الرطوبة، ما اعرف شنو كذا. ويجيكم مع 10 اكياس هدية. هذا الاكياس استاذي متوفر عند ابو السفريات، يعني تقدر تجيب له اصغر. هاي هو هذا يشتغل على كل الاحجام، يعني اذا تجيب له حتى له حجم صغير هيك يا ابو النص ربع راح يشتغل عندك طبيعي. هذا متوفر، هذا ينباع بالكيلو، الكيلو مالته يمكن ب 3000 دينار، ب 4000 دينار، يجي بيه 70 چيس، 70، 75 چيس، بس هو يجي مع هدية 10 اكياس فقط. طبعا طريقة استخدام الجهاز جدا سهلة. اكو دقمة من هنا مال كبس تفتحها، تدوس هاي الدقمة من هنا، تدوس هاي الدقمة من هنا، راح ينفتح عندك الجهاز. راح تجيب الچيس، الراس مال الچيس المفتوح من هنا. شوف لي هاي النقرة، هاي النقرة هي اللي راح تحفظ الورق، تحفظ الهواء. راح تخليها هيك، يعني لا تخليها هيك غلط ولا تخليها تعبر هيك غلط. لازم شو تسوي؟ تخليها هيك بالنص، بحيث ولا تخليها تعبر هيك، راح تخليها هيك بالضبط. الخطوة الثانية شو تسوي؟ راح تسد الجهاز عليها، هنا تضغط بكل قوتك، شوف حتى راسميلك مال ايد، تضغط بكل قوتك لحد ما تكبس، وتضغط بكل قوتك لحد ما تكبس. اخي الكريم، انت شو تسوي؟ اضغط فقط دقمتين، اضغط هاي الدقمة واضغط هاي الدقمة، لا تضغط غيرها، لان هذنيشه بعدين انت بمرور الزمن تعرف استخداماتهن. راح تضغط هاي تسحب الهواء، والنوب شو تسوي؟ ترجع تضغط هاي. شوف هسه، هسه يفرغ الهواء ويرجع يطفى من وحده. طفى. النوبة تدوس هاي الدقمة الثانية، راح يشتعل عندك احمر. من يطفى الاحمر راح يظل يرمش ويطفى، راح ترجع تفتح هاي الدقمه، هاي الدقمه راح تلقاه مكبوس. هسه شو تسوي؟ تدوس هاي من هنا، تدوس هاي من هنا، تفتحه، راح تكمل عندك العمليه. واريد انبه على شغله استاذي، شوف هسه هي انكبست، هذا الكبس تلزمه تفتحه بكل قوتك، اذا قدرت تفتحه لا تستلم الطلب. هذا كلش قوي، كلش قوي الكبس ماله. شوف استاذي، قطعة نظيفة وتتحمل، تخليها بالمجمدة لفترة أطول، وش وقت ما تفتحها تلقاها طازجة. ألماني مال بالة، شركة سيلفر كريست، مستخدمات بأوروبا، نسبة النظافة 98%، مع 10 أكياس هدية. سعر الجهاز 17,000 وتوصيل 3000. سعر الجهاز 17,000، طبعا كلش رخيص. سعر الجهاز 17,000، توصيل 3000 إلى جميع المحافظات. للحجز اكتب رقمك وعنوانك، وثاني يوم توصل الطلبية. أهلا وسهلا بكم.